قد هسه حاليا خزينة استراتيجي موقفنا؟ خزينة استراتيجي 20 مليار وكسر، يعني ما ضابط الرقم لان تدري هذا يوميا اطلاقات وكذا، بس فوق ال 20 مليار، 20 مليار ها، وعمرنا ما داخلين صيف عندنا 20 مليار الا من سنة 2019 ايام الموجه الفيضانيه. اذا يعني رقم جيد، وضع جيد جدا.